السلام عليكم ورحمة الله. أسامة عيشي من الجزائر. من حق غيري أن يعيش بأمان، أن يستنشق عبير السلام، أن يلوم من لا يلام، أن يشكي للقدر غدر الأيام، أن يقول للمحسن أحسنت وللمسيء أسأت. من حق غيري أن يشعر بأعلى صوت كثان حروبا دمارا دموعا وآلام. من حق غيري أن ينعم بطفولة هادئة بريئة بعيدا عن وحشية بني البشر. من حق غيري أن يحلم بغد أفضل، غد أرقى يسوده الحب والثقة والصفاء والأمان.